وائل عرقجي بكل game بيلعبها بيكون فرق مثلا شي 20 نقطة، بصير يكب ال two pointer بيجيبها، بصير يعمل هيدي الحركة انه هيك جابها. منتبهين له؟ انا بحس هيك شيء بينعمل منه كتير وطني لمنتخب لبنان اللبناني، منه كتير وطني، لانه لازم يعملها هيك two pointer جابها عمل شو البرغش ما بيجيبوا الدولة هلا. ربحنا.